كذابين غشاشين غير أوفياء ناكرين للمعروف، ويحطون تقاليدهم وأسلوبهم في التعامل مع بعضهم فينا حنا. من يقف خلف المسيرة المسيئة التي أقيمت مؤخرا في غزة؟ وما حقيقة موقف الفصائل الفلسطينية من تلك المسيرة؟ وهل ما حصل من إساءات تعبر عن مشاعر الشعب الفلسطيني تجاه السعودية؟ السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من موسم جديد من برنامج جمرة. قبل أيام قليلة أقيمت مسيرة في شوارع غزة مؤيدة لميليشيات الحوثي ومعادية للسعودية والإمارات، رافعين صور تمجد قاسم سليماني وحسن نصر الله وأيضا عبد الملك الحوثي، ومرددين الموت لآل سعود. الموت لآل سعود. بعد انتشار الفيديو صدر بيان من السلطة الفلسطينية وآخر من حركة حماس يتبرؤون فيها من المسيرة المسيئة للسعودية والإمارات. لكن خلونا نتعرف أكثر على من يقف خلف هذه المسيرة. بعد البحث نجد أن الجهة المسؤولة عن تنظيم المسيرة التي كانت تحت إشراف السلطة الفلسطينية وحماس والجهاد الإسلامي هي لجنة دعم المقاومة في فلسطين، اللي رأسها عضو حزب الله اللبناني الحاج حسن حب الله، والمدان هو وابن شقيقه بتهريب المخدرات وغسل الأموال. البعض يتساءل ليش تقول السلطة الفلسطينية وهي أصلا ما لها سلطة على غزة؟ بعد البحث يظهر أن أحد المشرفين على المسيرة هو أمين سر حركة فتح وفصائل منظمة التحرير ببيروت سمير أبو عفش، اللي شارك قبل أيام في مسيرة الذكرى السنوية لمقتل قاسم سليماني في بيروت، واللي يتقاضى مرتبة من السلطة الفلسطينية. طبعا بعد ما تسببت المسيرة بإثارة الجدل صدر بيان آخر من السلطة الفلسطينية تشجب فيه هجوم ميليشيا الحوثي الإرهابية على السعودية والإمارات في محاولة منها لإبعاد الشبهة عن أنفسهم. لكن حاب أعرف وش تعليقهم على هذه الصور اللي يظهر فيها وفد من حركة فتح ويرأس سمير أبو عفش في مسيرة ذكرى مقتل قاسم سليماني، وأيضا هذه الصور اللي تظهرهم بحفل تأبين قاسم سليماني في مقر تابع لهم في بيروت. شوفوا صورة سليماني على الجدار. هذا شيء متوقع، خصوصا وأن منظمة التحرير الفلسطينية واللي تنتمي لها حركة فتح كان لها دور في تأسيس الحرس الثوري. وبناء على هذه الوثيقة في السبعينات الميلادية وأثناء تواجد منظمة التحرير الفلسطينية في لبنان قامت بتدريب قيادات من الحرس الثوري. طبعا هذا غير الزيارة اللي قام بها ياسر عرفات لإيران بعد ثورة الخميني مباشرة، وتفاصيل كثيرة توضح وتفضح العلاقة بين إيران والفصائل الفلسطينية بمختلف توجهاتها. وما ننسى أيضا حفل تأبين سليماني في غزة مؤخرا اللي هاجم فيه القيادي بحركة حماس محمود الزهار ووصف العرب اللي فرحوا بمقتل قاسم سليماني أنهم شواذ الأمة. ونتائجه جسده صاحب الذكرى الشهيد قاسم سليماني الذي اغتالته آلة الصهيونية المسيحية، وفرح لذلك الاغتيال الشواذ في تاريخ هذه الأمة من الصهاينة العرب. لكن هذا الكلام مو مستغرب أبدا، لا من محمود الزهار أو حتى من أشباهه الكثر. محمود الزهار اعترف في إحدى المقابلات أنه استلم أموال طائلة لدعم حماس من قاسم سليماني. كانت النتيجة أن القرار كان فوري، وكنت على موعد في اليوم الثاني للسفر في الطائرة، فوجدت 22 مليون دولار في حقائب موجودة في المطار. ولكن الواقع أن إيران تستخدم الجماعات التابعة لها لخدمة أجندتها التوسعية في المنطقة، وهذا مو أنا اللي قلته، اللي يقوله هو موسى أبو مرزوق نائب رئيس حركة حماس في الخارج في تسجيل صوتي مسرب. خلونا نسمع جزء منه واللي ينفي ما ذكره الزهار. هؤلاء من أكثر الناس باطنية وأكثر الناس تلاعبا بالألفاظ وحذرا في السياسة. وبعد ذلك من 2000 تقريبا و9 ما وصل منهم أي شيء، وكل الكلام اللي كانوا بيقولوه كان كلام كذب وراء كذب. وأنا بقول لك إنه كل ما يقولونه كله كذب.
لأنه أول ما يقول لك أنا مستعد بقول له طب تفضل جيب، بقول لي عايزك تحسني علاقتي مع السودان، تحسني علاقتي مع الجهة الفلانية، عايز تحسن علاقتي مع الجهة الفلانية. نرجع لمحمود الزهار في نبذة سريعة جدا. في حرب غزة 2008 هرب إلى مصر عبر سيارة إسعاف حالقا لحيته ومرتديا عباءة نسائية. بعدها حصل على الجنسية المصرية هو وأسرته في عهد مرسي، ولكن لاحقا تم سحبها منه. خلونا نشوف هذا التسريب المهم جدا، إيش تعني فلسطين والقضية الفلسطينية بالنسبة لمحمود زهار وحركة حماس، وربما لأغلب قادة الفصائل الفلسطينية. أظن مهم جدا لشرح المشهد. أما فلسطين بالنسبة لنا فزي اللي جايب يعني سواد بنظر لأنه بشروط أكبر أفضل فلسطين مش مبينة على الخريطة. وسبق بالخيانة رئيس منظمة الجهاد الإسلامي السابق فتحي الشقاقي بتأييده للخميني وخامنئي مثل ما توضح هذه الصور. وبالحديث عن هذا الموضوع لابد ما ننسى الأحداث اللي حصلت في الأردن عام 1970 فيما يسمى بأيلول الأسود، لما حاولت منظمة التحرير الفلسطينية بقيادة ياسر عرفات الانقلاب على الحكم في الأردن، على الرغم من أن الأردن استضافتهم ووقفت معهم. وبعد ما تم طردهم من الأردن استقبلتهم لبنان وأشعلوا الحرب الأهلية فيها عام 1975 واللي استمرت 15 سنة. وأيضا لما استقبلتهم الكويت غدروا بها، على الرغم من أن الكويت خصصت لهم مدينة كاملة بكافة خدماتها، وكانت هذه المدينة ممنوعة من دخول الكويتيين أنفسهم، إلا أنهم وقفوا مع اجتياح صدام للكويت. وفي حرب الخليج هتفوا بأعلى صوت بالكيماوي يا صدام من الخفجي للدمام. خلونا نشوف هذا المقطع لأحد القيادات الفلسطينية إيش قال وقت حرب الخليج. أما أنتم يا أهل الخليج فأطيابكم على الطريق لا بد أن تعاقبوا على فجوركم وفسقكم، لا بد أن تعاقبوا على انحرافكم، لا بد. المشكلة مو هنا وبس، المصيبة أن رئيس السلطة الفلسطينية محمود عباس، واللي قام مؤخرا بزيارة سرية لوزير الدفاع الإسرائيلي وقدم له هدية، كانت بتنسيق من مستشار محمود عباس الخاص أحمد الطيبي. الطيبي هو عضو في الكنيسة الإسرائيلي، ومع ذلك محمود عباس يشتم كل الشعوب العربية بأقذر العبارات في تسجيل تم تسريبه مؤخرا. شو؟ رسالة للحزب الشيوعي الصيني. ليش؟ هلا بنحكي لمجدي مئوية للحزب الشيوعي. أخت الصين بكندرة منيح هيك، على أخت روسيا، على أخت أمريكا، على أخت كل العرب. مالك يا زلمة أنت على عم في ديكم. أخيرا لو استمريت أعرض لكم مثل هذه القصص ما بتكفي حلقة واحدة، بضطر أسوي سلسلة من الحلقات. على أي حال، بالنسبة للفلسطينيين اللي قالوا أن هذه المواقف والأصوات ما تمثلهم، ليش ما نسمع صوتهم؟ وليش ما نسمع انتقادهم لإيران وجرائمها في دول عربية مثل العراق، سوريا، لبنان، وأيضا اليمن؟ أترك الإجابة لكم. شكرا لمتابعتكم، في أمان الله.